هذاك الحل صح. بارك الله فيكم. متفوتين. اليوم 15 le jour de départ depuis 6 heures du matin رانا في les préparatifs، الدرك الوطني، la douane، الشرطه، حتى الضياف اللي راهم عندنا راهم متعاونين وراهم يسهلوا لهم في الامور نتاعهم باش يمشوا، que ce soit les véhiculés ولا les passagers sans véhicule. الاقامة تاعهم هذه 15 يوم راهم هما اللي يشاهدوا sur Facebook وهما اللي راهم يقولوا كيفاش كانت الاقامة، كيفاش كان الاطعام. والشكر الخاص، الشكر الخاص للفرقة الطبية اللي كانت رافقتنا هذه 15 يوم، يعني ال courage والاندفاع تاعهم، الله يعطيهم الصحة. درنا الحجر الصحي هنا في مركب الاندلس والحمد لله فوتناها في الحمد لله، تهلاو فينا الدولة الجزائرية وفوتناها كما قال لك 14 يوم سالمين غالمين، ورانا خارجين لولادنا سالمين غالمين. جينا le 18 من مارسي، جينا دخلنا هنا فوتنا ال séjour تاعنا، رانا في 14 يوم كيما هكا. 14 يوم ما تا حاجة ما قاستنا، ورانا غاية ورانا خارجين وكثر خيركم. اللي كانوا ساهرين في هذا المركب، سواء من الاطارات، اطباء، مسؤولين، الدرك، حماية مدنية، حتى ال service technique تاع هنا تاع المركب، والله لا قاموا بنا والحمد لله. ما والو في الحق، وكلونا شربونا، يبدلونا les draps، تهلاو فينا، يوزنونا الحمى، طبا معانا الحق يا ودي ما خصنا.